Hi guys, الفيديو متاع اليوم تخص les étudiants اللي يقراو الكونتابيليتي سيكتوريال بانكير que ce soit يقراو في ال HEC في ال SKE في ال IEG etc. دونك كالعادة باش نجمو تتبعوا معايا لازم تيليشارجيو لي ليان اللي تلقاهم في الديسكريبسيون. في الفيديو هذه باش نشوفوا واش معناتها البورتاج فينانسمون en suivant le plan هذا. دونك اولا باش نشوفوا علاش تخلق البورتاج فينانسمون شنو هو. ثانيا باش نشوفوا لي كونسيبت نتاع لاكtualisation والكابيتاليزاسيون. Et dernièrement et troisièmement, je vais un exemple pratique. Je te fais oublier كل شيء une fois pour toutes. Donc, أولاً, شنو هو le portage financement? En fait, c'est une catégorie de crédit. Mais juste que le contexte نتاعو والمodalité de remboursement نتاعو spécial شوية. علاش؟ En fait, à la base, le portage financement تخلق للعباد اللي تحب تعمل شركات ومستحقة للفلوس، لكن ما تنجمش تمشي للبنوك باش تتسلف الفلوس هذايا. علاش؟ على خاطر مثلا ما عندها ما ترهن. دونك البنوك باش ما تبلوكيهمش شنو جاو قالوا لهم يا ناس يجيو نتو نسلفوكم فلوس، لكن اون كونتر بارتي تعطيونا اون بار سوسيال في الشركه، كاين اون فورم دو غارونتي اللي هما البنوك، وكال بار سوسيال هذيك اللي عطيتوها لنا اش تعاودوا تشريوها علينا بعد مده معينه اون فوا تقفوا نتوما على ساقيكم. والسوم نتاع البار سوسيال هذا نتفاهموا عليه من توا انديبوندامون من الفالور فيتور تاع الشركه نتاعكم. تنجم تكون الشركه نتاعكم ولات ياسر فالوريزي، ولا كيما تنجم تكون عاديه، كيما تنجم تزيد تيح اللي هو السوم يتفاهموا عليه من توا. دونك هذا هو المبدا تاع البورتاج فينانسمون. دونك بور ريزومي كنت نجموا تاخذوا الباج نمرو 2 نتاع لي نوت نتاعي. شنو عندنا اتي زيرو البنك عطات فلوس للكليون نتاعها، et en contrepartie خذات دي بار سوسيال، و اليشيونس البنك باش يرجعوا لها فلوسها من عند الكليون هذايا، وهي باش ترجع له لي بار سوسيال اللي خذاتهم من الاول. دونك هي اون ابارونس سي اون اوبيراسيون تاع شاريه وبيع، لكن اون سبستانس ولا او فون سي اون اوبيراسيون دو كريدي. مثلا البنك عطات هوني 600 مليون من الاول، و 600 مليون هذوما باش يرجعوا لها 800 مليون. هكا 800 مليون هذوكم اللي هما السوم اللي باش يعاودوا يشريو بيه لي بار سوسيال، 800 مليون هذوما متكونه من لي البرانسيبال بقيمه 600 مليون، ومن لي زانتيغي اللي بقيمه 200 مليون، لا ديفيرونس معناتها. دونك هوني كان نحبوا نعطيو ان تيرم تكنيك صحيح، ولا بلوز او نحبوا نتفلسفوا شويه، نجمو نقولوا ولي سي ان كريدي à long et moyen terme avec un remboursement du principal et des intérêts in fine. اش معناتها؟ معناتها au cours de la période du crédit مثلا 3 سنين، au cours de cette période اللي انا لا باش نخلصوا برانسيبال انتريس الكلهم باش نرجعوهم فرد ضربه في الاخر. دونك من هوني ندخلوا اون جو النوسيون تاع كابيتاليزاسيون و اكtualisation اللي باش نشوفوهم توا. النوسيون دو كابيتاليزاسيون تخص لي كريدي اللي البيريود نتاعهم elle dépasse les 12 mois، معناتها لازم يكون ان كريدي obligatoirement supérieur à une année، و les intérêts نتاعو ils ne seront remboursés qu'à la fin du crédit. دونك مثلا انا سلفتك مليون على مدة 3 سنين، ونقول لك يا سيدي اللي في 3 سنين هذوما ما تخلصني في حتى انتريس، خلصني في الجملة في الاخر في اخر 3 سنين هذوما. لكن شنو باش نقول لك؟ باش نقول لك راهو ريت لي زانتيغي qui vont être générés annuellement من عام لعام راهم هما بيدهم ils vont générer des intérêts. معناتها مثلا لي زانتيغي نتاع العام الاولاني كاينهم باش يدخلوا في البرانسيبال وباش نطبقوا عليهم كتو دانتيغي بتاع 10% مثلا، et ainsi de suite. دونك من هون تخلقت الفورمول نتاع الكابيتاليزاسيون اللي هي سي 0 فون 1 بلس اي بويسونس ان ايكال سي ان. توا باش نعملوا ان اكزومبل، وماذا بيا كان تاخذوا الباج نمرو 3 نتاع لي نوت نتاعي وتابعوني مليح. دونك سوبوزون انا رياض باش نسلفك انت 600 مليون على مدة 3 سنين avec un taux d'intérêt de 10%، ونقول لك ما ترجع لي البرانسيبال والانتيغي كان بعد المدة هذيا نتاع 3 سنين. دونك au bout de 3 ans باش كي نجي نحاسبك باش نطلب عليك 798 مليون و600.
شنو هما هذوما؟ اون فيت هما 600 مليون فو 1 بلس 10% او كوب. باهي، دونك كان رياض هوني ربحي هو 798 مليون و600 إلا 600 مليون ربحي، دونك 198 مليون انتريس على مدة 3 سنين. لكن أنا سؤالي هوني هو نحب نعرف روحي أنا رياض كل عام قداش ربحت. نحبك ال 198 مليون نقسمهم على 3 سنين. بالطبيعة أكبر غلطة تنجموا تعملوها واللي ما لازمكمش تعملوها هي تشدوا كل 198 مليون وتعملوا ديفيزي باغ 3. لا، ماهيش هكا الحكاية. وهو توا باش نشوفوا شنو هي السوليوشن. دونك أول حاجة لازم نعملوها هي نعملوا اون فليش كرونولوجيك. سوبوزون أنا الكريدي هذا عطيتهولكم لو 1 جانفي ان، دونك تمشيو في الفليش كرونولوجيك تحطوا 1 جانفي ان وتحت الداتا ذي تكتبوا 600 مليون. كيف بعديك تزيدوا 31 12 ان 31 12 ان بلس 1 و 31 12 ان بلس 2، هذوما يعطيونا 3 سنين. تحت ال 31 12 ان بلس 2 تكتبوا 798 مليون و600. دونك احنا توا هوني لوبجيكتيف تاعنا ما نسووش، هو رياضي يحب يعرف روحه كل عام قداش ربح انتريس. دونك ريزونمون لازم تعملوه في مخكم. انا توا مثلا نحب نعرف العام الاول رياض قداش ربح انتريس. ريزونمون هو كونه تتسائلوا ال 600 مليون هذوما قداش ولاو يسواو او 31 12 ان. دونك كيفاش نوصلوا له الريزولتا هذا؟ عندنا حلين، سوا كو نخرجوا من 600 مليون الاولانيين معناتها من لو 1 جانفي ان، سوا كو نخرجوا من 31 12 ان بلس 2 معناتها من 798 مليون و600 ونرجعوا بالتوالي. دونك كونسيرنون السوليسيون الاولى هي لازمنا نعملوا 600 مليون فو 1 بلس 10% بويسونس 1 اللي هي تعطينا 660 مليون. كونسيرنون السوليسيون الثانيه هي نعملوا 798 مليون و600 ديفيزي باغ 1 بلس 10% او كاري اللي هي هوني تعطينا 660 مليون. نفس الريزولتا بالطبيعة على خاطر كابيتاليزاسيون و اكتواليزاسيون ماهم الا عكس بعضهم، سي نورمال يعطيونا نفس الريزولتا. دونك هوني سي جاوبنا على السؤال اللي هو العام الاول رياض قداش ربح انتريس. رياض ربح 660 مليون الا 600 مليون، اي دونك رياض ربح 60 مليون انتريس العام الاولاني. كيف توا نحبوا نعرفوا رياض قداش ربح انتريس au cours de n plus 1. دونك نفس الريزونمون نعملو، لازم نعرفوا 600 مليون هذوما قداش ولاو يسواو au 31 12 n plus 1. et pour arriver à ce résultat عندنا 3 حلول. دونك الحل الاولاني هيك العاده نخرجوا من لو 1 جانفي ان دونك من 600 مليون نعملوا 600 مليون فو 1 بلس 10% او كاري هي تعطينا 726000. الحل الثاني هي نخرجوا من 31 12 ان من الريزولتا اللي لقيناه بكري واللي هو نعملوا 660 مليون فو 1 بلس 10% بويسونس 1 اللي هي زادة تساوي 726 مليون 726000. والسوليوشن الثالثة هي كما شفنا من الأول نخرجوا من 31 12 ان بلس 2 معناتها من 798600 اللي نقسموهم باغ 1 بلس 10% بويسونس 1 واللي هي زادة كيف تعطينا 726000. دونك ما بقالنا كان نعملوا عملية طرح باش نعرفوا سيريات قداش ربح انتريس ان بلس 1 اللي هي 726000 موان 660000 يخرجونا 66 مليون انتريس. دونك فوالا كيف دونك كان تحبوا تعملوا تلقاو سوليسيون للان بلس 2 تعملوا نفس الريزونمون. توا خلطنا لاخر بارتي نتاع الكور هذا وباش نعملوا ليكزامبل 1.3 نتاع الكور نتاع سي محمد ناجي رقدي واللي تلقاوه في الباج 28. دونك تنجموا تعملوا بوز على الفيديو باش تقراو لي زينونسي مليح. وهوني باش تشوفوا اللي احنا في ان كا دو بورتاج فينانسمون. سوف كو هوني البارتيكولاريتي نتاع ليكزرسيس ولا نتاع ليكزامبل سي كو الكريدي يبدا لو 1 11 ان ما يبداش لو 1 جانفي ان. دونك هوني نتوما باش تشوفوا في الكوريكسيون في الفورمول تاع الكابيتاليزاسيون بعد ساعات puissance 2 دوزيام ولا puissance 10 دوزيام. دونك شنو هي الحكايه نتاعهم هذوما؟ سي اول حاجه ماذا بيا كان تاخذوا الباج نيميرو 4 نتاع لي نوت نتاعي و
وتغزروا مليح للفلاش كرونولوجيك اللي مصورها لكم. باهي en fait ريتو نتوما كي تعملوا 600 000 مثلا فوا 1 بلس 10% puissance 1 ال 1 هذاك عبارة 12 divisé par 12 خاطر 12 sur 12 égale à 1 mais كيف دونك نتبعوا نفس الريزونمون كان تعملوا نتوما 600 000 فوا 1 بلس 10% au carré كأنكم عملتوا en fait في عوضة 2 هذيك كأنكم خذيتوا وعملتوا 24 divisé par 12 علاش خاطر 24 divisé par 12 تعطيكم 2 دونك شنو نجمو نفهمو شنو هي الحاجة اللي اون كومون سي كو ديما لازم تخليو الدينوميناتور ديفيزي الدينوميناتور ديما لازم يبقى 12 دونك من المبدأ هذا ليكزيرسيس هذا 1.3 يولي لكم ساهل على الاخر. دونك نتبعو نتوما الفلاش كرونولوجيك. اول فان ديكزيرسيس تعرضنا هي لو 31 12 ان دونك انتر لو بروميير 11 ان و لو 31 12 ان على شهرين تعداو دونك هيك علاش هوني عملنا 600 000 فوا 1 بلس 10% بيسونس دو 12 اوكي باش نعرفوا القيمه نتاع الكريدي نتاعنا او 31 12 توا نحبوا نعرفوا القيمه نتاع الكريدي نتاعنا او 31 12 ان بلس 1 شنو نعملوا نفس الريزولمون نشوفوا قداش فما من شهر انتر لو بروميير 11 ان et le 31 12 n plus 1 فما بالضبط 14 mois اللي هما les 2 mois نتاع n و les 12 mois نتاع n plus 1 دونك نعملو 600 000 فوا 1 plus 10% puissance 14 دوزيام اللي هي تعطينا هوني 670 مليون و 568. كيف نحبو نعرفو توا شنو هي الفالور تاع الكريدي نتاعنا au 31 12 n plus 2 نطبقوا نفس الريزونمون نعملوا 600 مليون فوا 1 بلس 10% puissance 26 دوزيام علاش 26 على خاطر entre le premier 11 n و le 31 12 n plus 2 تعداو بالضبط 26 شهر. وبالطبيعة هاني في كل دات نوريكم شنو هي لي زوتر مويان اللي تنجموا تستعملوهم باش تحسبوا الفالور تاع الكريدي نتاعكم في الدات هذيك المعينة. Voilà, تاهم عليكم كان تبعوا les écritures de correction اللي تلقاهم في l'exemple خاطر هو سي ان exemple corrigé اللي عملو سي هرقلي وتبعوا الفلاش كرونولوجيك اللي عملتها لكم وانتو تشوفوا اللي l'exercice سهل على الاخر en fait. Voilà, ان شاء الله تكونوا فهمتوا مليح شنو هو البورتاج فينانسمون و ميرسي بوكو وكالعادة ان شاء الله فما دوت فيديو.